اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وأنار الله به الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين، أما بعد. فما زلنا مع السبب التاسع من أسباب الوصول إلى محبة الله جل وعلا، ألا وهو مباعدة كل سبب يحول بين القلب وبين الله عز وجل. وهذا يستدعي من العبد صاحب القلب المؤمن المطمئن السليم الذي يسعى إلى محبة صادقة لله عز وجل، يحتاج العبد أن يفتش في قلبه عن أمراضه، عن عيوبه، عن آفاته، حتى يطهر قلبه أولا بأول لاستقبال محبة الله جل وعلا. يبحث عن عيوبه، ومن ذا يخلو من العيوب. يقول ابن الجوزي رحمه الله: اعلم أن الله تعالى إذا أراد بعبد خيرا بصره بعيوب نفسه، فمن كانت له بصيرة لم تخف عليه عيوبه، وإذا عرف العيوب أمكنه العلاج، ولكن أكثر الناس جاهلون بعيوبهم. هذه هي حقيقة الحال، أن أكثر الناس تعمى أعينهم عن أن يروا عيوبهم وإن عظمت، ولكنها لا تعمى عن أن ترى عيوب الناس وإن صغرت. إذن فما الطريق إلى معرفة عيوب النفس وآفات القلب وأمراضه؟ يقول ابن الجوزي: له في ذلك 4 طرق. طرق يسعى بها العبد إلى معرفة عيوبه وتطهير قلبه من أمراضه. الطريقة الأولى أن يجلس بين يدي شيخ بصير بعيوب النفس، يعرفه عيوب نفسه وطرق علاجها. يقول ابن الجوزي: وهذا قد عز في هذا الزمان وجوده. شيخ بصير بعيوب النفس يجلس بين يديه يعرفه عيوبه وطرق العلاج. يقول ابن الجوزي أن هذا الطلب عز في هذا الزمان وجوده. أي زمان؟ زمان ابن الجوزي في القرن السادس الهجري، فكيف بزماننا؟ فمن وقع به ووجد هذا الشيخ المربي فقد وقع بالطبيب الحاذق، فلا ينبغي أن يفارقه. الطريقة الثانية أن يطلب صديقا صدوقا بصيرا متدينا وينصبه رقيبا على نفسه لينبهه على المكروه من أخلاقه وأفعاله. يقول عمر رضي الله تعالى عنه: رحم الله امرأ أهدى إلينا عيوبنا. يلتمس صديقا صدوقا صاحب دين ويجعله في منصب الرقيب عليه، يطالبه إذا رآه على سوء أن يذكره بالله،
يطالبه إذا رأى من أخلاقه ما لا يليق أن يذكره بالله لينبهه على المكروه من أخلاقه وأفعاله. أما اليوم فإذا عرف الواحد أخاه على عيب من عيوبه وآفة من آفاته قلاه هجره. أما سلفنا الصالح كانوا يحبون من ينبههم إلى عيوبهم، والآن في الغالب أن أبغض الناس إلينا من يعرفنا بعيوبنا، وهذا دليل على ضعف الإيمان. أصبح الذي يعرفك بعيوبك أبغض خلق الله إلى قلبك، ولكن العبد الذي يريد قلبا سليما من العيوب والآفات يطلب صديقا صدوقا يترك له نفسه، يفتح له الباب لكي يرشده على عيوبه ومساوئه. يقول الجوزي: والطريقة الثالثة أن يستفيد معرفة عيوب نفسه من ألسنة أعدائه، فإن عين السخط عين العبد الساخط عليك تبدي المساوئ، وانتفاع الإنسان بعدو مشاجر يذكره عيوبه أكثر وأعظم من انتفاعه بصديق مداهن يخفي عيوبه. هذا صديق لا يصلح، لا ينتفع به صاحبه في الدنيا قبل الآخرة، الذي يداهن صديقه إذا رآه على عيب، على خلل، على ضعف ما ذكره بالله عز وجل. هذا أيضا عيب في هذا الصديق، فصار العيب يشمل هذا ويشمل ذلك. والرابعة أن يخالط الناس، فكلما يراه مذموما فيما بينهم يجتنبه. هذه طرق يسلكها العبد لكي يطهر قلبه من العيوب والآفات. ويذكر ابن تيمية أن على العبد الذي يبحث عن قلب سليم أن يلتمس أوقاتا يداوي بها قلبه، يقول مثل آخر الليل وأوقات الأذان والإقامة وفي سجوده وفي أدبار الصلوات، ويقوم إلى ذلك الاستغفار، فإنه من استغفر الله ثم تاب إليه متعه متاعا حسنا إلى أجل مسمى. الطريق إلى تطهير القلب ليصفو من كل أمر يصرفه ويباعده عن محبة الله عز وجل يحتاج أن يملأ القلب بعبادات قلبية تطهره، أن يصفى القلب من الأمراض القاتلة كالحسد والغل والغضب للنفس، وأن يملأ بالصدق، بالإخلاص، بالخوف من الله، بالرجاء في رحمة الله. يعاهد العبد قلبه، يراوده عن كل ما يسخط الله عز وجل فيحجزه عنه، ويبحث عن كل ما يرضي الله عز وجل فيقذفه فيه ليملأ جوانبه. مباعدة القلب عن كل سبب يحول بينه وبين الله عز وجل، سواء كان كما مضى من ذنوب وشهوات أو أمور مباحة. فقد ينشغل العبد بأمور مباحة تصرف قلبه عن طاعة ربه ومولاه جل وعلا، يتعلق بزوجه، يتعلق بأولاده، يتعلق بالسعي في الحياة، هذا كله حلال، ولكن إذا زاد عن حده صرف القلب عن محبة ربه ومولاه جل وعلا، فانشغل بالسعي في الحياة عن طاعة ربه ومولاه، انشغل بمحبة زوجه وأولاده فيلبي لهم طلباتهم حتى ولو دفعه ذلك إلى السعي في طريق الحرام، لا يفكر في شيء، لا يبالي بشيء إلا في مرضات هؤلاء. الإكثار من المباحات
في اللهو، في التلذذ، في متع الحياة المباحة، الإكثار منها أيضا يقسي القلب ويصرفه عن الله عز وجل. قد جاء في الأثر أن كثرة الضحك تميت القلب، مع كونه قد يكون مباحا، ولكن الإكثار منه يميت القلب، والقلب الميت أبعد ما يكون عن محبة الله جل وعلا. نبحث عن قلب سليم نملأه بمحبة ربنا تبارك وتعالى، ولكن محبة الله عز وجل لا تقبل لها في قلب العبد منافسا. فإذ دخلت الدنيا ودخل حب الدنيا خرج حب الله جل وعلا، لأن حب الله عزيز يأبى أن يكون له في قلب العبد المؤمن شريكا. نسأل الله عز وجل أن يطهر قلوبنا وأن يرزقنا قلوبا سليمة تنفعنا يوم نلقى الله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا الحمد لله.